تسمعوني؟ الصوت مسموع؟ الو، كفو كفو. إيه، ان في بعضهم ما يرد كذا يخليك معلق. يلا وين راح هذا؟ اوه، طار البث من الثاني. طار من هذا. شكرا على متابعة الحساب يا أبو محمد. نبي نشوف اللعبة دقيقة بس عشان المنصة الحمراء قبل شوي مضبوطة، بس الحين لا. الله يبارك فيك يا الحبيب، كفو كفو. ما ضبط هذا. ايوه، ماشي، ما ضبط. لا، هذه على ال PC مش على البلاي ستيشن 5. دقيقة بس بشيل ال source، لحظة و دقيقة. معقولة هذه يا أخي؟ هذا تعبان، هذا ستريم لابس رايح فيها. طيب شوف الحين. طيب خلينا نشيل هذه ونحط واحدة جديدة يمكن. اوكي specific، والله ولا يطالع فيه. ستريم لابس ترى تعبان، كله errors. طيب خلاص، اصلا ليش نسوي هذه الحركة؟ هلا والله، هلا حياك يا الحبيب، منور. شكرا على متابعة الحساب VR2031. اخلص. طيب انا اعلمك كيف تخلص. هلا والله حياك يا شرشر. طلع خوينا يا طلال المستعجل هذا، طلع برا. دقيقة بس. كفو السب السب. اوكي ايش بها الاغنية كذا عدنان ولينا؟ والله اغنية عدنان ولينا في وادي وانت في وادي واللعبة في وادي. اوه هذا المكان الحفلة. هذا المكان الحفلة يا شيخ، بيحفلون فينا هنا. ووهو. هذا mod هذا، يعني إذا سمعت الأغنية هذه المفروض تعرف إنه mod على طول. والله بننجلد جلد هنا. أنا بس أرتب هذول عشان أعرف وش عندي أنا. شكرا على متابعة الحساب يا عبد الله M990، welcome، منور والله، حياك. ضروريات اي احترام، شو السالفة؟ من اللي غلطان؟ من اللي غلطان على مين عشان نحكم؟ اوه اوف، عدها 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 عدها. من اللي طلق علينا ذا؟ في واحد طلق علينا بازوكا الظاهر او شيء. دقيقة خليني ابغى اتأكد بس. اللي على اليسار، اللي على اليسار قتلها. لا تبرر له يا طلال، لا تبرر له. ما حد راح يحس بالامر هذا الا اذا صار هو محل الهيت. تعال. وين شو اسمه حقنا ذا؟ وين راح ال riot يا شيخ؟ اوه، انت قاعد تلعبها في سوني 3؟ لا، سوني 2. يو، لا تجيب، لا تجيب. يو، والله ما يمدي. وين وده؟ بيجي هذاك. واو، عدها عدها. في عندي قنبلة واحدة بس. بس أول شيء تلتفت على اللي يمينك هذا. قاعد يتمشى. شوف اللي هناك، على قولتك قنبلة تقفل ملفهم. ودي خلنا نتمشى هنا عشان ما يجي هذاك يركض. وخر عشان امشي. لازم كذا تمشي ما توقف. هلا عن ابليسه. حلو. لا شكرا على متابعة الحساب يا ابراهيم بوب. في غيره واحد حمودي A3. لا تزعلون حمودي. اوبا اوبا. من وين جاء ذا؟ ياه مالك ال sniper. اي هذا اللي بيصير ان شاء الله. okay اول شيء يلا بسم الله. اوه سريع. امداه يجي. شكرا على ال gift يا ثاير الثوابي. طاهر ولا الثوابي؟ يعطيك الف عافيه، شكرا على الكرم. اوي شكله قام ثاني مره ذاك. يوه خلينا نقضي على هذا على طول يا شيخ. حلو. شكرا على ال gift again، ما قصرت. مرة ثانية هذه. اوه فلتت. لا لا تكفى تتحرك. لا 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 لا. اوهو السالفة ذي. اوه واو جاه. اوه مو براضي يجي online. Oh my God. تاخرت واجد. حلو يا حلو، وده. راح ال sniper خلص، يبغالي ارجع. والله جابهم ال sniper صراحة رهيب. بس في تقريبا عندي 5 mist تقريبا. حلو حلو. في بلوس هنا، بلوس، نجيب البلوس. خلنا ناخذ هذه وبعدين بنرجع ناخذ checkpoint ان شاء الله. اتوقع انه مقفل الباب. كفو كفو. طيب طلع راعي ال mod. طيب ما تجي بالعرض الشاشة إلا يا طويل العمر في على إيدك اليمين تحت في الزاوية في زي المربعين داخلين في بعض، اضغط عليهم وبتجيك الشاشة بالعرض. وبعدين في عندك زر ثاني مربع عليه خطوط، اضغط عليه يشيل لك الترجمة، تصير عندك الشاشة كاملة. وأنا حاط لك التعليقات على إيدك اليسار هنا زي ما هو مبين. أوه كيف كذا؟ شيلها شيلها ودها فوق. كيف كذا؟ اها وش ذا الصوت؟ ختم لعبة الطاعون. Plague قصدك، Plague Tale او زي كذا. مو مشكلة ان شاء الله، بس على شرط تكون انت ال guide حقنا. لا انا هنا مستغرب ايش سالفة الرصاص اللي فوق هذا؟ ها؟ ايوه خلنا ناخذ كل شيء لانه من جد. كيف كذا؟ ايوه والله هنا قام البوكس امس. ارجع الباب، لا تجيب العيد. كل واحد يتكلم عن نفسه لو سمحت. اذا انت جبت العيد مو معناته ان انا بجيب العيد. على الاقل مو بنفس الطريقة يعني. يعطيك الف عافية يا MH0_19، شكرا على ال gift، شكرا على الكرم، ما قصرت. شكلنا شو اسمه، شكلنا انحبسنا اتوقع يعني، ماني متأكد. كيف طلعنا مسجل؟ ضغطنا على شيء. لا دقيقة، في هنا بعد. ها؟ لا لا، هذا حق النار اللي فوق. شو السالفة؟ كان في زي الشي هنا تتسلق. ايوه هذا هو climb up. حلو يا حلو. كفو كفو كفو. ترى على فكرة هو ماخذ من كذا لعبة، يعني لو انتم ما شاء الله عليكم يعني عارفين الالعاب اللي خذ منها الاغاني ذي، والله كفو. بيجي صديقك. سمعت الصوت؟ ابو ليزر هذا. انا شكلي بخليها هنا احتياط. تعالي قاعدي على الكرسي ذا. ليش معاك سنايبرين؟ دقيقة، في glitch شكل. هذا المفروض نطيره اصلا. في riot ترى على فكرة، بس هذا المفروض انه ما يكون موجود. بس يلا يلا عادي. اشتغل. وش اللي صار؟ سمعتوا الصوت؟ مرقعها ترقيع الرجال. شكلي احتاج ارجع للبداية عشان اشيل هذا، اشيل هذا وهذا عشان المكان، او اقطهم. اقدر اقطه؟ اي بس okay، اذا توهقنا كلش بقطه. احنا محتاجين فلوسه هنا. اسمع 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 الصوت. الزفت طلع فوق، اتوقع انه هناك. 23 بس. الوحش على اليمين موجود. ولا يموت ابشرك. اوف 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 اوف. اوه من وين طلعوا هذول؟ يقفل علي بزعل. اوف يا ذا القوة. وين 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 وين؟ ما ابغى ابتدي في هذا لين اخلص من هذولك حشرات. Oh my God. يا شيخ مصخها. كم رصاصة؟ 20. Wait. خلنا نشوف هذولا. ليش حاط رصاص عادي؟ مالت عليك. شكله فوق اجل. اوه عارفين انك بتشرد. لا دقيقة، هذا كويس. هذا وقته، والله انك رهيب. انتبهت له. اوه حلو. Help ليون. ايش دعوة؟ شيله قدامي، ما تستحي على وجهك. Wow تعالي تعالي تعالي. والله من جد ما يستحي يا ولد. Sniper ذا ايش فيك؟ استح على وجهك. وخر انت. النبي اللي وراك. حلو okay نظفنا المنطقة، المنطزة. هذا مات بس بدون شيء. بيجيني ذا الاخ اللطيف لانه انطق. يعصب. طيب خل البتاع، خلنا نطقها بذا. ايوه. واو وخر لو سمحت، وخر لو سمحت، وخر. شوف ذا زفت. يلا قرر اذا بتبغى تشجر ولا ما تشجر. ها يلا يلا. ها بنشر. حياكم الله، شكرا على متابعة الحساب يا ADVJONSK. بدر 2031 اهلا وسهلا بدر منور. حور underscore 6 شكرا على تشيير البث. اللي بيشير البث لا يشير فعليا، ها، الا اذا في واحد فعلا موصيه. لا تزعجون احد، احتمال ان نفس الشخص اللي ترسلون له يكون قاعد يتابع ناس ثانيين، فلا تزعجونهم لو سمحتم. شكرا على اوه حبيب قلبي. welcome، هلا والله منور يا مدير. خلنا ناخذ checkpoint، انجلدنا شوي. okay يا سلام. خلنا نعالج هذا عشان يبدع. يا اخي ذولا لسه. اوه من وين جاء هذا؟ خلنا نطقه بالمسدس العادي، نستغل الوضع. تعال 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 تعال، قرب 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 قرب، ويطيح ابو الشباب. ايش دعوة؟ احس المسدس هذا ما له لزوم. اوه اخيرا. ولا تسوى الرصاص اللي طلقته. 1600. ايش هذا؟ هلا والله هلا. الحين بيجي شو اسمه ذا بريدتور، اسمع خطواته. والله مصيبة. ويرم ويرم. okay هذا جاهز، هذا مو جاهز. من وين اقدر العبها؟ تقدر تشتريها على كذا منصة، تقدر تشتريها. شوفهم. والله شكله ذا مرة. Okay checkpoint. اجل شكلنا فتحنا الباب اللي على اليسار هذا. توتر صراحة الأغنية ذي. دقيقة دقيقة. الله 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 الله. ما تمشيها عليه. لا لا لا. اوه يبيني من هنا. هلا والله. اوه اوه اوه. رحت فيها. واو. ايش سويت انا؟ وش الحركة ذي؟ اصبر طيب، خلنا على الاقل انزل. اح اصبر اصبر. اوف. طيب هذه ايش تسوي؟ شالوه. والله ما في الا قوة ماتريكس. جننوني. لو كنت اقدر اشوفهم فوق اقدر ارميهم، بس ما تقدر، عشان كذا بس رميت القنبلة قبل انزل. والله ما ادري ايش مسوي لهم الصراحة. ايش هذا؟ اسمع الصوت قاعد يشيش. حسبي الله عليه. اخري راسك. ها ايوه. يا حليلك يا رجال، ماني مؤخر بس لا يكثر. تعال خلاص الحين شي طلع هذا. في حركة. لا أنا قلت شكله مات. طيب الحين نجرب. ما جات. طيب فلاش تقول؟ والله جاته صح هذا اللي قدامي. ما قلت شيء انا. هو ينطق في لحظة معينة صح؟ بوه شوف ايش سوى. وخرت. أح. طيب. Keep moving. ليش طاح؟ ما ابغاه يطيح كذا ما يموت. جاته. خلنا نعطيه واحدة بذي. حلو. وين نقطة الضعف هو؟ والله زين صاروا يبينون. يا الله الاكشن سريع مرة. اوف. بلعن ابليس. حدك واحد. تحرك ان شاء الله. والله بتحرك، بس فعلا تراهم اثنين، كل شوي يطلع لك الاكشن. اوه جاته صح الثاني. ضغطت والله. ما اعطاني اكشن. كفو وخر الثاني. صح عليك. اوه لا لا لا. يس. علاج واحد. Wow، استخدمنا اثنين. كفوك الطيب. يلا يا follow me. اوه مو follow me، لازم تلقطها. Wait. Follow me. Wait. Follow me. كفو، checkpoint. يلا جو الحفلات. نعم، في أحد؟ ما في أحد. خله ينقز. والله ما اتركك الا ميت يا شيخ. عشان نفتك. اوه اوه لا، بيجي. Oh my God. طيب. شو الصوت؟ شفت الظلال؟ أصعب مكان. يه أوه والله علمي علمك، ما ادري ايش السالفة. في شيء لازم نضغط عليه. ايوه هلا. Walk through doors ها. البرازيلي مفهي. Wait. الموسيقى باللعبة. تتوقع اني انا مشغلها كذا ومبسوط؟ توتر الاغنية ذي. يمكن هنا تضغط على شيء. في شيء لازم تضغط عليه. يمكن والله ماني متأكد صراحة. شوف ما يجي لي اوبشن اني دقيقة خلنا نشوف. طلع البنت أول. البنت فوق هذه. وين راحت؟ اعتقد لازم تعيد اللعبة، هذا ما مستحيل. ايوه يا سلام. لعبنا في اللعبة لعب. في شيء لازم نضغط عليه بس عاد ماني متأكد وشو. خلنا نرجع هنا نشوف. معتبرته سلم ها؟ يمكن هنا. هنا. أو في الغرفة اللي تحت. لا الغرفة اللي تحت فيها قفل واحد بس صح؟ يمكن مخبي شيء هنا هو. لازم تضغط عليه. نافورة قصدك؟ ضغطنا عليها قبل شوي ما في شيء. هنا قصدك؟ Piggyback piggyback piggyback. ايوه شكلها غلطة ذي. من جدك ايش هذا؟ Wow action فظيع. انا اقدر اطلع. اوه ماتت. رهيب. انا اللي بسويها يا جل. رهيب. بس ترى على فكرة تحس زي المقلج كذا، يعني كانت كلمة piggyback او piggyback ولا ما بغت تطلع، ف كانت تفلش. شوف الحين okay. اها جهز جهز خلاص. اذا كذا اسهل، لان الحفلة بيصير تحت ما يقدر يطلع لنا اتوقع، يعني ان شاء الله. Watch out for me. هذا انا وياك. ها طبعا خلصنا. يلا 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 خلاص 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 خلاص. قاعد يمشي والله. يلا عاد خلصني. اوه شوف شوف سوبرمان تحت قاعد يجري. بطقطق عليه طقطقه بعد شوي ليه ما يزهق. اوه جا واحد ثاني فوق. كفو. وخر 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 لا يكثر. يلا يلا لا يكثر. والعن. اوف دقيقة دقيقة، انا قلت الصراحة غريبة يعني، شلون mode برازيلي ويخليني انا اطلع فوق واطالع في الاخ لطيف اللي جاي خويه فزعة. والله هذا مرة قوي. طيب دقيقة يرحم أمك بعد. حلو يلا خلصنا من الزفت ذا. وين؟ وين هيلب؟ ماني بشايف شيء. وين؟ وين يا اخي وين؟ هيلب هيلب. Okay اسم ال mode RAMISW 1 على Resident Evil 4. طبعا الصح ان نطلع يمين على طول لان هذاك يجي من اليسار. اقدر شو اسمه اخليها ما شو اسمه ذا اناديها يعني. شوف الحركة ذي. لا ما اقدر اناديها. وخر يا الزفت. يا اخي شايل الدمج اذا هم في الارض مع وجهه. وخر يا شيخ. الحين بيجي ذاك يركض الحفلة. Okay جا الحفلة. يا الله ان شاء الله تموت اليوم بس. اوف يا اخي وخر يرحم دينك يا شيخ. اوف غثه وراي وراي وراي. المفروض تتركه وبسرعة تساعدها من البداية قصدك صح؟ طيب. بس في عندك يا اخي خنافس ثلاثة في البداية يجون كذا، ما ادري ايش يبون. رتس. بس اوفرول فله الصراحة. Watch out for me. شكرا على ال gifts، شكرا على الورد، بس يا ليت تبدلها بالهذيك. الورد يقولون ينزل البث. ما قصرت. شوف ما ادري من وين جاء يعني. جا الحفلة. لا هي تنطق كذا. ما عليه. اوه الله يغرب لك يا الحفلة منتشرة. طلعت برا الصفحة الله يلعنك. وهذا قاعد يركض. مرة ثانية. والله من جد صادق ما تدري شو تسوي. والله طشرني قوي يا اخي، قوي. ايش فيك؟ قوي وسريع، ولا عنده مقتل معين صراحة، الا اذا كان غافل. اذا كان غافل تطقه يتدمج. تقفل ملف RPG. والله ما تحاسب RPG، روح. Watch out for me. شجر ذا. اثبت يا مسلم. يلا جاك الحين العفريت. مفتري. اوه يا ولد ايش فيك يا ولد؟ فرصة ايش فيك؟ طيب خلاص. زعلتني منك ترى يا ولد. ايش في امه ذا؟ صار ما يعطيني اكشن يقول لك. اي زين اعطاني. والله اني ماني مهتم لك والله. معنا ابليسه مفتري. وش اللي ليون؟ ايش دخل؟ هذا صار صار ما يعطيك اكشن، طاقك طاقك ما فيه. كيف حالك يا ماجد؟ انت كويس؟ الحمد لله بشتركم، بس مش بنغالي. اقول له باقي؟ وش باقي؟ حسستني اني من امس قاعد العب. اوف. ما في checkpoint، ما سوينا شيء عشان يعطينا checkpoint ترى. ما قتلنا الا اثنين او ثلاثة. خله تسوي هذا واهرب، على اساس ان هذاك مخليني يعني. كيف سويت الشات على اليمين؟ الشات مو على اليمين، الشات على اليسار. شجر. اوه بدري بدري ضربتها. وخر عنها. يلا جاء. حلو. اوه نسيت اعالج. هو مصمم سيب. يا ولد خلاص. خلاص انتهت عاد. وين بتروح؟ بتنزل. والله سالفة. ما يتدمج ذا. خل نطخها بذي. طير مخه. بنعتكف لك هنا. بالمسدس. والله بخيل ولا شيء، ما يندي. شكرا على متابعة الحساب يا وولفي. الله يسلمك يا الحبيب. لسه ايه كمان. اوه والله صار كأنه شو اسمه، كأنه جانادو عادي، هذا كل شوي يطلع. والله لو ادري اني كملت، والله لو ادري كملت. لا حط على السهل. شوف شوف قاعد عند المنصة. اوف يا الكلب. اوف يا ليتني رحت هناك على طول احسن. شو اللي خلاني ارجع انا؟ طيب دقيقة. لا لا تكفى، لا لا تكفى، لا لا يا الله. لا please يا الله، راحت كرشت. عاد ما ادري الحين مرجعني الى وين. لا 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 والله صعب. ياو. طيب خلينا نعدل الوضع يا جل دام السالفة كذا. رقع. ايش اسم قناتك في المنصة البنفسجية؟ نفس الاسم يا طويل العمر، بس اذا بغيت على اللي هو الحمراء، على المنصة الحمراء. Oh my God، هنا في واحد بعد. انا قلت على اساس ارجع حق ال merchant. خلينا نشوف، خلينا نشوف. Leon! Louis! دقيقة دقيقة. كل هذول هنا أنا ساحب عليهم. شو اسوي له؟ ايش دعوة؟ والله والله يا شيخ قفلت. اي ادري انها مقفلة، لان يوم جيت افتح بث علق في هذه، صار ما يطلع، يطلع اسود، عرفت؟ في مشكلة في ال Streamlabs. اذا في عندكم برنامج ثاني احسن منه، لانه يا اخي كله مشاكل، كله مشاكل. والله ان المسدس هذا يوزلس على كثر ما معطيني رصاص هنا. شوف اهم شيء ان هذاك مع وجهه وراي في الباب اللي داخل الباب اللي وراي هذا، لا يجي بس هذا مصخة. اوه تقشر. راح الراس، ما هو كلير الرجال. ما كان منتبه والله. يا شيخ وراك قاعد هنا. وش ذا الشيء اللي طلع؟ وش ذا ما مات؟ في واحد على اليمين بعد. هذا انت يا معفن. اوه جاء. اح تترت تترت. اوه بعد يا الله. اوكي Wait. اوه لا لا دقيقة. اي لقد قرصني الحنش. وال يلا يا ابوي. فضاء. قصدك اللي شيش؟ اتوقع موجود ورا هناك. اوه هذا خلص. رهيب رهيب شو اسمه ذا. Oh my God. ايه. ليش ما يروح يفقع الصندوق البرميل؟ اوه هذا خلص، كان مفيد مرة. هذا يشوف هذا. يجي ذاك يطير. لا رحنا فيها. أسوأ وقت. وقف. اوكي. هذا شكله ورا الباب. ما ابغى مقلب انا. اوه هذاك هو، شوفه. ها اوه ماوكلي. اسمع الصوت هذا، شيء شكله بينزل لنا من هنا. لا تخربونه. Follow me. بيعطيني checkpoint هنا. شكله بيجي هذا الحفلة. قريب. نقدر نسحب عليه، بس انا ابغى ارجع حق المارشنت يا اخي. طقه، حسبي الله عليه. شلون جاء هنا؟ اوه ما قلب والله، ما استفدت شيء من الجهة اليسرى ذيك. ترى كنت هنا انا. خلينا نشوف. خلها تتحمل شوي، مو مشكلة. شوف بالله عليك، حط هذا في وجهي. جه. اها. طيب ابغى ابعدها عني، وهذاك قاعد في وجهي ولابس قناع، يعني مستحيل. انا ابغى هذا يموت بس عشان اطمن، اخذ راحتي مع الاخ لطيف. ايش فيه صار يلف؟ شوف. ايش فيها معلقة؟ يا حمار. ما يصلح. قرب. Castle gate. اي gate تتكلم عنه؟ انا فاتح الباب يا حمار. لا يكون هذا يقصد. مفتوح already يا اهبل. يضحك على شو اسمه بعصة الجو. Welcome. Got some rare things on sale, strange. What are you selling? Is that all? Thank you. Is that... Thank you. Ah. Thank you. Is that all? Thank you. What are you buying? هذا المفروض بدال ذا. هذا 5 واصل، هذا يبتدي 5. What are you buying? مضبط. حالات ناخذ هذا بس. طيب. أول شيء خلينا نبيع هذا. هذا الزين فيه انه 10، هذاك اذا شريته بيصير 7. What are you buying? Is that all? Thank you. What are you buying? Right. Is that all, stranger? Is that all? الفرق نص. Is that all? الفرق 1. Okay، بس عندنا ال capacity رايح فيها 7. What are you buying? Come back anytime. طيب الحين بس باقي نرتب هذه. وين الرشاش اصلا؟ والله خبص الدنيا شو اسمه ذا. كان عندي رشاش انا اصلا، بس فعلا خبص الدنيا هذا. بس حاولت اسوي له مكان. كم يحتاج هو؟ كذا تقريبا صح؟ في الرصاص حقه لانه هو كان موجود عندي، لكن يا اخي اللعبة ذي لخبطة الصراحة. شوف موجود. شوف احتمال تلقاه هنا موجود. لا والله مو موجود. What are you buying? ما هذا هو. Is that all? Thank you. What are you buying? Is that come back anytime. خلاص احنا باقي بس نرجع للصالة وبنسيف هناك ونوقفها ان شاء الله لليوم. ان في حاجة سيئة جدا صارت. صارت او صار للعبة كراش. واحنا واصلين نقطة الصراحة جدا صعبة. الحين مضطرين شو اسمه نلعبها ثاني مرة. عالج نفسك يا اخي، لسه يتحمل، ليش تعالجه وكذا؟ لان هذا يعطيك 100% لو نبتة استخدمتها. وفر شوي. تقريبا نفس الوقت هذا، لكن انتم فعلوا الاشعارات عشان ما يفوتكم شيء، تلحقون على البث من بدايته. خل هذا اذا احتجنا. حتى هذا صار فل، الحمد لله. هذا البث راح ارفعه ان شاء الله على الحمرة، مجرد بس ما اخلص من هنا. عادة احنا نبث جهتين مع بعض، الحمرة وهذه التيك توك، لكن اليوم ما ضبطت، Streamlabs يطلع لي black screen في نفس ال capture، ما ادري ايش السالفة. عندي بس ما اهتميت فيه الصراحة، الحمراء اهتميت فيها أكثر، لكن إذا بتجون هناك okay اللي تبغونه. راح نوقف هنا إن شاء الله عند هذه. okay، شكرا جزيلا على المتابعة، حياكم الله، و ان شاء الله نكملها بكرة تقريبا في نفس الوقت هذا بالضبط. ايوه بالضبط، بس برفعها انا للي فاته بداية البث، راح ارفع هذه ان شاء الله هناك. هذا هو قالها لك، بس انا ما افضل اني اقولها عشان ما ننحظر من ال explore مثل قبل. قبل جانا حظر جامد لدرجة ان ابث انا وتقريبا معاي 6 اشخاص او 7 بس، اللي هم صدف اصلا انهم داخلين على حسابي وطلع لهم ال red ring اللي هو طبعا ان انا live. عرفتوا كيف؟ فاحيانا التيك توك يسوي حركات زي كذا. yep، بس please لا تكتبونها كذا، شفروها. yep الحمراء، yep. Okay، شكرا جزيلا على المتابعة، ما قصرتوا، اسعدتوني، الله يسعدكم، قولوا امين. ان شاء الله بكرة نكمل محل ما وقفنا هنا، وان شاء الله ما يجننا مثل ما جننا قبل شوي، لكن ترى يعني it's possible after all، يعني في اصعب من الصعوبة ذي اللي حاطينها. طبعا احنا easy ترى، ومع كذا تخلي الواحد ينجن، لكن still والله صراحة يعني ال mode هذا جدا رهيب ويخليك تضحك على فشلك. حياكم الله، اهلا وسهلا، وفي امان الله.